عرفتي في شكل دابا الانترفيو بالدارجه غني غريبه في شكل. سلام الدراري، معكم اليوم جون كيوتي وغنديرو انترفيو مع الجيمين. اول انترفيو ديالي بالدارجه. لي بومي كونتاكت ديالي مع جو فيديو كنت نلعب كونسول مع عندي جوج خوتي كبار، كنت نلعب معاهم داكشي ديال نينتندو ماريو كارت. واحد شويه شفت الخوادري كيقصر 1.6 مع صحابو، صافي تما فين بدات البليه شويه، وصافي بديت كنتوشيت حنا 1.6 وكانت عندنا بيسي كنتسناو الخوادري يخرج نريحو شويه في بيسي نقصرو، وصافي فهمتي بدات ديك لا كومبيتيفيتي زعما كنت بغيت بروغريسي وداكشي وصافي فيت في بونس. اول لان ديالي راه كانت عندي 10 سنين ولا اليبوك كنا كنمشيو سيبر كنلعبوا 5v5 بلو سترايك يامات العز، وصافي بدينا كنلعبوا لي بتي لان في المغرب 10 11 وصافي من تما وهي غاديه زعما قرا غيكونوا ديال لي فايك هما اللي كانوا كبار لعبنا زعما حسن. وي سي فري كاينه هاد القضيه. وقيلا لو مومون بلو ميمورابل ديالي وقيلا التورنوا ديال لي فال الاولى في 1.6 كان 2011 وكان زعما اول تورنوا ماجور زعما كانت ديك الساعه شحال كانت عندي وقيلا شي 11 12 عام 13 عام. اول مره غنخرج بوحدي حطوني مالي الدار ديك الساعه لي فال ديك مدرسه كبيره تلاقينا مع الدراري اول مره ديال تيم سبيك مازال صغير كنت نكذب عليهم نقول لهم عندي 16 عام. وصافي المهم زعما كانت اكسبيريونس زوينه ديك اللعبه ديال لان وشي واحد كيلاميك كبدا ترعد شويه السوري والكلافي ما كتمشي من زعما داكشي اونلاين داكشي كونكري في لان وبن حداك التيميز ديالك ضدك بنادم زعما هذاك هو الايرلي ميموريز عندي في المغرب اتليست. من بعد بالنسبه لينا 1.6 دزنا لسي اس جو وخا الدراري كانوا كيغراينديو ثاني زعما وليت بلو ماجور ثاني ديك الساعه كانت عندي شي 16 17 عام وثاني 1.6 كان شويه داكشي معزول في المغرب مي افيك سي اس جو ولاو دوك اللي كتلعب فيسي كتلعب اي سي اي او اس ال تقولينا كنلعبوا ان بو كونتر لي زيكيب اوروبيان وديك الساعه كانوا لي كومبيتيسيون شويه كبار هي فين مع فيبروس لعبنا كاليفيكاسيون ديال لافريك دو نور تاع او اس ال كانت من اول زعما لي تورنوا ديك الساعه او اس ال زعما يلاه غادا تصل شويه على لافريك وتكاليفينا ومشينا لافريك دو سود بونس 2017 او اس ال افريك دو سود كانوا دو زيكيب من لافريك دو نور وجوج من لافريك دو سود صح ديك الساعه زعما سيتي فريمون داك زعما لو غيف اول مره غتمشي للان غتسافر غيخلصوا عليك البيي لوطيل فيزا كتقول ناري صافي الهربه اون بليس ديك الساعه كدير كلاس بريبا وفريمون خديت واحد الريسك كبير زعما ميسيت 2 ويكس كان ريسك كبير ميمكنش نزقل ديك الفرصه صراحه ماني الدار زعما اوز لاكي واخا زعما كانوا كيسيبورتيو زعما مالغري كنت صغير زعما كانوا كيديوني السيبر كنلعب مع الدراري الكبار واخا كنت صغير زعما كانوا دايرين فيا الثقه حيت ما كنتش زعما شي دري باس فهمتي كنت زعما واخا ما كتجي وقت القرايه ما كناش بيسي كنخليه ابار واخا حتى هما كانوا كيديروا داكشي ديال حتى نهار السبت نعطيوك بيسي كيسدوا عليه في القفل قرايه مي هما زعما شافوني انا سيريو وقت ما كتجي وقت الامتحانات ولا زيتود ما كنبقاش نقرب داكشي بيسي صراحه شجعوني زعما ان بو في ديك كومبيتيفيتي سورتو ما كانوا شافوني كنلعب في لي تورنو في مدارس كبار ليفا كانت ديك لا كونفرساسيون معاهم سورتو ملي كنت عندي 16 عام 17 عام قلت لهم زعما ديك اللعبه ديال من الاخر انا زعما ما غاتجي وقت القرايه راه غنقرا ما كاين وقت اللعب راه غنلعب صافي وتما الصراحه ما زعما كانوا فيري سبورتيف لايك بزاف لايك زعما كنعرف انا الدراري كنت نلعب معاهم مثلا والديهم كانوش بحال هكاك وهذا الشيء ساهم زعما بزاف صراحه في لو فيت كو بقيت غادي في لا بروغريسيون وصافي بشويه فهمتي حيت عاوتاني راه كانت عندي شي 9 سنين 10 سنين وانا كنمشي نلعب السيبر لي لان دونك هما ايزون كومبري كو هادي زعما لا باسيون ديالي وصافي زعما الدري داخل سبراسو شويه وصافي من شفت رايوت غتخرج فالورنت زعما جيتي انتريسي سورتو كو لعبت ليغ كنت غرايندي شي شويه ليغ وبالي زعما رايوت جيم زعما داك النيفو ديال الاي سبور ديالهم طالع عاوتاني حيت ديك الساعه اللي كان فريمون البيك وكانوا يخرجوا جو اف بي اس غادي ريفاليزي سي اس وبور موا شفتها زعما بحال شي اوبورتونيتي حيت المشكل الكبير ديال السي اس ما كانش داك الاكسبوجر ما كانش داك السيستيم ماتش ميكين ولا رانك اللي تقد زعما لي غراينديتي غتبان وفالورنت بانت لي فيها هاد الاكسبوجر شويه وسيتي بحال قلتي زعما نيو تشابتر زعما وصافي اون بليس ديك الساعه كان جا كوفيد ساعه كلشي مريح في الدار كلشي عاصر كيقصر وصافي زعما حسيت بديك الساعه ان جو بوفي نبدا ان جو او ميم طون مع الاخرين ما كاينش داك لي فيتيرون سي اس 15 عام وكيلعبوا 10 سنين
مزيان زعما بان لي كلشي بادي في لو ميم ستاد ويا موين زعما لي غراينديت ودرت شي حاجه ان نقد نبيرسي. خرجت فالورانت خرج رانك سيستم طلعنا راديانت وصافي بقيت كنلعب شويه زعما كتحس بان دوك ميم دوك كنت نلعب رانك وكنت تلعب مع البروز وكتحس بان يا با اون غروس ديفيرونس زعما ما بعدش بزاف حيت على ليبوك سي اس كنتي با كتلعب فيسي كطيح مع شي لعاب النافي السيد كيطير كيخلطك كطيح مع الكترونيك كيجي بانان كيبدا يطيح 4 لاعب مع صاحبته 4 ايس كتقول هادشي بعيد عليا ما قادش عليه. انا المهم كنت باغي نمشي برا كيف ما درت نمشي برا حيت عارف اللي مشيت برا غتكون لوبورتونيتي وغادي نقد فهمتي نافيغي نلقى شي حل باش نديرها. ديما هادي في راس البال زعما جو سافي كو عندي التالنت وعندي هارد وورك وخصني غير زعما ديك لوبورتونيتي. مالوغوزمون داك الوقت في المغرب ما كانش مي صراحه زعما من خرج فالورانت وكان داك السيستيم ديال رانك وداك الشيء ميم كنت في المغرب جافي دي زوفر جافي دي زوفر اوروبيان حيت انا واحد الوقت زعما فريمون ما بقيتش كنت نغرايندي رانك درت شي 20 في فرانك كنت نلعب مع واحد الميكس ديال لي فرونسي وكانوا دو فرونسي وواحد من اليو كي وواحد من جيرماني وصافي كنا كنقصروا كانوا شي تبل زعما ان في كانوا بغاو يبيكيونا وداكشي. المهم زعما جو سافي كو واخا طرح واخا كنت نبقى في المغرب زعما بلو ديفيسيل عاود القرايه ولي بروبليم ديال الفيزا وداكشي مي جو سافي كو يافي اون بوسيبيليتي. المهم دازت دو زاني بريبا ومن بعد دخلت ايكول انجينيوري في كازا. المهم بقيت كنقصر اون ميم طون اون باراليل بقيت كنقصر وصافي. المهم طرات شي حاجه بيرسونيل في العائله وداكشي وزعما دي تروك دو سونتي بحال هكا ومع كوفيد وداكشي جات لوبورتونيتي انني نمشي لكندا وصافي قلت سي بون صافي غنمشي لكندا ونشوف نكسبلوري شي حاجه في اني او ميم طون. فوكس كان في القرايه اوبفيسلي زعما لي زيتود وداكشي مي زعما كتبقى ديما ديك كتشيسي الدريم واخا هكاك زعما maybe there will be زعما an opportunity ولا a point where I can maybe have a chance وشي حاجه بحال صافي. هذه كانت لا ترانزيسيون بعد مشيت لكندا وكملت قرايه تما. ديك الساعه كانوا مازال كوفيد دونك العام الاول كان اونلاين اللي زعما ساهم بزاف حيت كتقرا اونلاين تيكون عندك الوقت بزاف باش غرايندي رانك. صافي مشيت تما غراينديت رانك بديت كنستريمي كان داك فيرست اكت فين كانوا داك الرانكين وصلت توب 10 وبيكيت توب 1. صافي هي فين بديت كنلعب مع ستريمرز وليت نوطامون كنلعب مع شازام بزاف. ديك الساعه شازام كان فريمون مشهور كان كي افريج 25k 30k فيورز. انا من ديما زعما انيو اجيني فرصه شي مره خصني نكون ريدي صافي حيت الفرصه غتجي خصك تكون واجد لها زعما ما غاديش تعاود تجيك مره اخرى. دونك ديما كنت كنغرايندي كنت موجد لها وصافي من جات الفرصه لقاتني انا واجد وصافي بديت كن اون باراليل كنقرا كنفاليدي لي كور ديالي بيان سور ممكن نجي وقت القرايه ممكن نقيسوش داكشي وصافي بديت كنغرايندي شويه ستريمين كنديروا شويه الكوتشين نحركوا شويه الفلوس صافي بداو كيجوني دي زوفر كيف بدا كيشتني ستريس ديال واش نغامر نكيتي لي زيتود ولا كان فريمون واحد ستريس. كان شي 8 شهور ما كانوا كيجوني لي زوفر وما تنقدش ناخذهم حيت ما بيان سور غايبزوا عليك تخرج من القرايه. سورتو انا كان عندي فيزا ايتوديون تي اوبليجي ما غاديش يخلصوك وانت غتقول لهم حكار نقد نسكريمي حتى المورا 6 كايناش هادشي. دونك فريمون واحد 8 شهور ديال ستريس وانا كنهيزيتي وداكشي و ميم طون باراليل كندوي مع ماني الدار تقول لهم اش بان لكم وداكشي ومع ثاني كانوا تري سوبورتيف الصراحه ماني الدار وخوتي داكشي سورتو من فسرت لهم زعما لي زوبورتونيتي شويه لي سالير وزعما داكشي ديال كتسافر يو كومبيت وداكشي صافي هما زعما يشجعوني يقولوا لي زعما اللي ما خديتيش هاد الفرصه حياتك كامله زعما تبقى تقول كان عليا واقيلا ندير وما غاديش تبقى ديما مبرزط. صافي قلت فاكيت صافي درت حيت سورتو واحد الوقت كان حيت ملي كتسالي السيزون كتكون واحد تراي اوت بيريود اللي كانت جوبونس نوفمبر كان واحد ترايل بيريود فين كاع الفراقي كيبغيو كيشيكيو الروستر ديالهم كيديروا ترايلز وانا داك الوقت كان عندي الميد تيرمز ديالي كان لي زيكزامان نفس الوقت صافي عادي جاتني مزيره وخصني اما ندير ترايل اما نمشي ندوز الامتحان ديالي صافي ريسكيت قلت فاكيت صافي درت ترايلز ديالي والحمد لله كلشي داز مزيان ومن تما بدات القصه وصافي. كانوا بزاف لي بروبوزيسيون ما خديتهمش مي كانوا وصلوني كانوا شي 3 بروبوزيسيون اللي فريمون خلاوني زعما نغامر. كانت تي 1 هذيك الساعه كانوا في اني وكانت جوست اللي دخلت معاهم وكانت لي مناصري هي الثالثه. مي صراحه من درت جوست لايك عجبتهم فريمون بزاف لايك فيرست داي زعما عجبتهم بزاف. واحد قاعد كان كيتحاب له كنشيتي قال شي حاجه في شكل حيت المهم انا كنت نبان لهم الصاص درابو المغرب خونا سميه غريبه كنجي فهمتي بحال شي واحد نطلع مي فهمتي هما دغيا شافوني دي 1 دي 2 وصافي قلت لهم انا حيت الكوتش اللي حتى الان مازال معاه في سانتينوس قلت ليه راه هاف اذر ترايلز زعما I'll let you know وصافي هو شاف ديك اللقطه هو فهمتي زرب عليا مشى دوا مع الماناجر قال لي صيفط ليه الكونطرا دابا صافي داك الدري لي التيماتوم قال لي عندك
عندك 24 ساعه. ما صراحه بشكل انا صراحه ذاك الوقت كنت مريح راسي في كندا، مريح ديك الساعه -20 -30 في البرد، كنت مريح بعدي في الدار. صراحه ديما عندي انا الحوايج زعما ان ذا مومنت ما كنحسش بهم، فهمتي؟ ديما انا داكشي النكست ستيب. دابا انا كتلاح لي الكونطرا ماشي ديك اللعبه عندي كونطرا تنقول ناري دابا خصني ندير كونطرا، خصني نحرك امريكان هادي كنبقى مفكر بعيد. ممكن زعما اتس نوت ا جود ثينغ، زعما ديما ممكن صعيب لي انا بعض المرات نعيش في المومنت. دونك تا من بعد من فهمتي عيطت على مالي الدار ودويت معاهم مع ديك الساعه، فهمتي حسيت شويه داك انا حكا راه غنسيني كونطرا وداك الشيء. سيرتو داك الوقت من كنت انايا في امريكان كنت في كندا في اناي تالمون زعما تفاميليزيت مع داك الجو وديك لا بول ديال الاي سبورتس، زعما فهمت وليت بحال حاس فهمتي انا معاهم. ما بقاش كتجيني جيماجين كنت في المغرب غتجيني عاوتاني في شكل، مي انا كنت ديجا تفاميليزيت مع داك الشيء ودرت الغيزو ديالي وكنكومونيكي ومازال نعقل. كنت داك الكونطرا خديتو كنت نسول برو بلايرز نقول لهم شنو، حيت هما اللي زعما كاين هذاك البنادم كينصحك فهمتي. سيرتو لي بروميي كونطرا ما كتبغيش شي واحد يتعدى عليك، خصك ضروري تشوف لايك ايجنسي لويرز وتسول زعما الفيتس برو بلايرز. هذيك الساعه كنت مع 10 زعما سولتو شويه قلت له واش هادشي زعما هو هذاك بلا بلا وصافي فهمتي. داك الشيء صافي كتسيني كتبدا براك، ما عندكش وقت فين تسرح ولا تفرح ولا شي حاجه. داك الشيء صافي تدخل عاوتاني داك الجرايند جديد صافي كيب جوين. وداك الشيء اللي كاين. انا قبل من زعما نجويني فيرست برو تيم ديالي كنت نلعب مع زعما فري ايجنت تيمز، وزعما من تما تفاميليزيت شويه زعما مع الكونسيبت ديال انك لايك عندك جوجل كالندر ديالك، عندك السيرفر تايم فيك دير لايك استراتيجي وداك الشيء ديالك، عندك سكريمز، عندك فود ريفيو. زعما داكشي نورمالمون كتبغي توصل لانك برو بلاير كدير داكشي افون ميم افون زعما كتفاميليزا شويه مع زعما اللايف ديال شي برو بلاير. اوبفيسلي من دخلت سي لا سول ديفيرونس ما كتدخل مع زعما تيم برو كيطلعوا الاكسبكتيشنز، ما كتبقاش زعما يور لوكين فور ا جوب، زعما يور تراين تو كيب ا جوب، فهمتي؟ كتبدل شويه داك الكونسيبت. وعاوتاني زعما قبل من جوينيت انا برو تيم زعما اناليزيت وفهمت زعما كيفاش يو نيد تو ميك ات. زعما اول حاجه ضروري خاصك obviously you need to grind وتبين راسك زعما راك كاين زعما you're good. عاوتاني زعما خاصك فريمون تخلي زعما نوطوريتي وتخلي سميه نقيه زعما فريمون. سيرتو انا على ليبوك كنت نلعب رانك بزاف، كنت معروف زعما لايك رانك ديمون زعما. سيرتو تما في اناي بنان بزاف كيستريميو صافي كتدخل كتلعب ضد ستريمر معروف كتسلخو طنطنو كيجي جيم اخرى عاوتاني كتطنطنو عاوتاني صافي فهمتي. كيبقى يقول لك هذا عاوتاني لاعبين ضدو غنخسرو، فهمتي؟ كتبقى تبيلدي ديك نوطوريتي ديالك. انا ديما كنت نلعب رانك زعما كنت نلعب فول سيريو ما كنتفلاش، حيت انا عارف زعما سيتي امبورطون انك خصك فريمون تبين زعما سيريو ما يمكنش تفلا. ديما خصك تكومونيكي مزيان، ديما تخلي زعما نظره زوينه وصافي. من تما انا يجي ولفت على داك اللايف ديال الاي سبورت بلاير شويه. مي اوبفيسلي من دخلت مع غوست كتولي زعما مور ستريس اكسبكتيشنز و صافي كتولي داك الباسيون ديالك كتحس بها كتولي خدمه. زعما ورك سكيجول ديالك ما عادش خاصك تبان، ما عادش خاصك تساري. اوبفيسلي خصك زعما الوقت ديالك انت تريغلو باش يو نيد تو جرايند مور من بعد. قبل هي باش زوينه زعما الخدمه شحال ما عطيتها كتعطيك هادشي باش زوين. ما كتليزتي واحد ساعه ساعتين في النهار غتبان فيك. في مورا ما جوينيت غوست كانت اوبفيسلي بروميير اكسبيريونس ديالي كوم برو بلاير، و زعما داز عام مزيان زعما وي اكسيد اكسبكتيشنز. و اي زعما وليت اي جي ديال الفرقه ميدواي. المهم لعبنا لي كاليفيكاسيون الاولين ما دازوش مزيان، وكان بروبليم ديال اي جي ال ما كانش مزيان، ما كانش كيبيرفورمي وصافي. وزعما وي كيبت لوكين فور نيو اي جي هي اللي هي ان جيم ليدر سلاش زعما كابيتان بور فاسيليتي زعما لو تيرم. صافي بقينا كنقلبوا ما لقيناش اللي بغينا، وانا ديما جفولي زعما ايجي زعما طوطا زعما في الكارير ديالي. مي حيت عارف سي لا ميور فاسون باش تطور لا كارير ديالك زعما لونجيتيفيت، حيت لي اي جي زعما قلال وكيديروا زعما ذا موست امباكت في الفرقه نورمال. اوطون كاجي زعما سي سور كو غادي دير لو بلوس خدمه في الفرقه سي سور، حيت خاصك تخدم على راسك انديفيدويلمون و ميم طون تخدم على الكوتي استراتيجي. داكشي كوتي استراتيجي سي مور اورز مور انرجي. زعما داكشي اوفيسي بزاف زعما انت اللي كدوي اكثر في الفرقه، انت اللي كدير تكولي ستراس، انت اللي كتقاد ستراس مع الكوتش ديالك. كيف ديما كتزاد عليك خدمه وكتزاد عليك انت البينيفيس، زعما يكون عندك امباكت كبير على الفرقه. ومهم تقدر تكونترولي الفيت ديالك اكثر اونطون كاجي سي سور. اللي خسرتي راه الايجال، اللي ربحتي راه الدويله سلعه مزيان. الشيء اللي كاين ما هذاك ما دير اش نجرب.
ولكن على حسب صراحه بحال هادشي زعما على حسب النارتيفز. كل فرقه عندها النارتيفز ديالها. مثلا كاين اللي كيعطيو البروبس للايجيال حيتاش الكاسترز ولا دوك الاناليست داكشي كيقول لك حق ربحوا هذا الرون حيتاش دار هذا الكول واعر. تلقى فرق اخرين تقول لك ربحوا هذا الرون حيتاش تخينا عند زعما قتل 4 ولا 5 ولا وي ديسباندد حيتاش فالون دارت فرانشايزين سيستم ديال فرانشايزين. صافي غوست ما تختارش هما ما تختاروش خرجوا من لاسين ما بغاوش ينفستيسيو. صافي قال كنا جينا الخدمه واحد النهار ما علينا فينا قال لك حكا الله يعاون طلق قال لك صافي اليوم غنديسبانديو خصكم تقلبوا على فراقي وصافي. المهم انا اوغوزمون كانت دوزت عام مزيان دونك جافي لي زوفر ديالي وكانوا دي زوفر مزيانين منهم كانوا بليزيور. كانت تي اس ام كانت ام اي تي اللي كتكون فرقه جديده. كانوا بزاف لي زوفر الصراحه واختاريت ام اي تي حيت ام اي تي كنت انا والكور ديال الغوست ومولا زعما عطانا اوتونومي كامله زعما اختاروا اللعابه اللي بغيتو واختاروا الكوتش اللي بغيتو وصافي. حنا كنا غنلعبوا زعما دوزيام ديفيزيون اللي هي اللي ربحتي دوزيام ديفيزيون كتطلع البروميير كتولي بروموتد تيم وصافي. دوزنا عام في اميري تير 2 هي فين اول عام مشيت امريكان. كان عندنا بوت كامب في تكساس وسيتي واحد افونتور جديده ديال فهمتي ساكن مع الميتس ديالك في الدار داكشي الصداع ديال الدار شكون اللي ما خصش ما عند ديك المشاكل وصراحه it was fun it was a good experience زعما for زعما next year for franchising. المهم ربحنا في اميتي ربحنا زعما كاع لي تورنوا 3 ديال العام. تكاليفينا الاسنشن اللي هي تورنوا كتلعب entre 8 équipes ديال l'Amérique du Nord l'Amérique du Sud وكنا مشينا لعبنا في ساو باولو برازيل وصافي وصلنا للفينال ومالوغوزمون لي زعما سي ان فورما زعما فريمون ما كيرحمش واخا تربح العام كامل تلعب الفينال صافي ربحتي غتطلع خسرتي تهلا خصك تعاود ومالوغوزمون خسرنا في الفينال وقلت صافي اللي فيها الخير. صافي ديك الساعه افتر ذا كنت رجعت للمغرب بعد رجعت للمغرب كان خصني نرجع دغيا للامريكان حيت كان عندي ترايلز. صافي ما مشيت درت رجعت ترايلز كانت سانتينوز كونتاكتاوني وكانوا بغاوني ندير ترايلز مشيت للاي جا انفيتاوني للاي زعما الاتش كيو ديالهم الشركه فين براكي و اون ميم طون كانت ديك الساعه كانت تشامبس ديال فالورانت كانت في اي دونك سيتي اون بون اوبورتونيتي. هما بغاوني زعما نتيستي ضد الفراقي اللي لاعبين تشامبس. ديك الساعه كنا كنديرو ترايلز ضد الفراقي ديال التوب كات اللي كانت فناتيك اي جي ايفيجينيوس لاود وبيبر اكس وصافي. كنا ترايلز زعما هي في كانت ستريسونت حيت سي ديفيسيل انت لاعب زعما دي بيريود تيست مع دي زيكيب زعما صافي واصلين البيك ديالهم ديال العام سورتو اون دونك زعما اي جي ال زعما سي ديفيسيل زعما تلعب مع 4 الناس عمرك لعبتي معاهم ضد احسن فراقي ديال العالم. زعما الحمد لله زعما فريمون داز داكشي موت مزيان لواحد الدرجه زعما بزاف زعما فريمون كنا كنسلخوا دوك الفراقي. داكشي اللي كان كيضحك هو كتلقى دوك البوس ولا ديريجون كيتفرجوا في السكريمز كتخرج من لا شومبر ديال البراك تيجي عندك البوس يقول لك ناري ضربتو فناتيك ب 20-4 فرحان يسلم عليك فرحان تجي في شكل تقول البوس زعما جالس كيتفرج في السكريمز ديالنا سي بيزار. صافي المهم الحمد لله دازو سكريمز مزيان وزعما اللعابه ديال ليكيب بغاوني صافي افتر زعما اي ساين سنتينلز وكان زعما هي زعما ذا بيجست ستيب في الكارير ديالي باي فار. زعما مشيت من فرقه ديال دوزيام ديفيزيون مشيت للريال ولا البارسا مثلا كان واحد ستيب اب كبير صراحه. بصراحه انا واز لاكي هما زعما كانوا زعما فيري ويلكمين زعما كانوا زعما كتحس هما مالغي زعما اتشيفاو بزاف وسيرتو زعما تان ساسي زاكن زعما فهمتي بنادم فريمون مشهور ودايرين في اي سبورتس مي زعما في ريل لايف بنادم زعما هامبل زعما بنادم عادي ترونكيل. انا اللي عاوني بزاف سي كو كنت مع الكوتش كان هو كابلان اللي خدمت معاه في غوست دونك ديجا كان ديك لا ريلاسيون او ميم طون هو عاوني بزاف زعما حيت طرحت ليه بزاف الاسئله زعما كيدير هذا بيرسوناليتي ديالو زعما هذا ديالو كيدير هذا في الماتشز كيدير بحال هكا زعما باش اتودي زعما ان بو بيرسوناليتي حيت كل واحد خاصك تتعامل معاه زعما كيف هو داير فهمتي يمكنش اي واحد دير مع نفس كاملين دير معاهم نفس المعامله. هما زعما كانوا فيري ويلكمين زعما لايك ميم في لي تيست زعما فيرست 2 دايز كنا لعبنا سكريمز ودازو مزيان وداك النهار نيت كان عندنا اوف وكنا مشيت انا والكوتش والتنز وكايدي كان انفيتانا زعما السوشي وريحت معاهم. انا صراحه حسيت انا كنت زعما اوكورد زعما كنت نعرفهم مزيان مي زعما ديك الاكسبيريونس جاتني لايك انا زعما بحال ارتحيت لهم بزاف ثم ارتاحوا لي زعما اي واز تشيل وتا هو زعما قال لنا زعما حيت هما اوبفيسلي كانوا كي تيستيو دوطخ جوار مي هو زعما قال الكوتش قال انا زعما لايك they wanted me وصافي he gave me like a lot of confidence زعما حسيت براسي زعما I belong زعما ماشي غير زايد زعما
زعما في بارتي دو ليكيب. صراحه زعما المعامله اتس جود، زعما مع everyone is professional، زعما كلشي عنده جول واحد هو انه اوبفيسلي يربح. فرق كبير في الثقافه بزاف، الثقافه زعما اكستريم، ما يمكنش تمشي بعد، زعما مغاربه وكنديين ومراكن ما يمكنش تمشي بعد. مي خصك تادابطا، فهمتي، تكون كاميليون تادابطا مع بنادم. يمكنش انا نجي زعما نطبق عليهم داكشي ديال المغرب، خصك فهمتي تتعامل مع بنادم صافي. زعما بالنسبه لهم هما زعما لو فيت انا مغربي زعما ما بدلاش شي حاجه بالنسبه لهم، هما زعما كيعاملوني عادي. السر البروبليم تيكون هو تيكون ديال الفيزا، حيت الشركه خاصها تابلاي فيزا ديالك حيت معنيش ناسيوناليتي. مي زعما ميم بزاف لي فان وحد الان كيتحاولوا منا زعما بيناسيون، زعما كندي مغربي، الوغ كو زعما ما كايناش هاد القضيه هادي. انا جولي ديما زعما نهز درابو، فهمتي، ميم انا ما كنت نغرايندي اون طونك مغربي وداكشي، ما كانش زعما ديك اللعبه ديال هاد المغربي هذا وصل، فهمتي، هاد المغربي دار، ما كان زعما ديك اللعبه كتبان بحال شي غيف امبوسيبل. وانا جولي زعما اتخ زعما هذاك ليكزامبل باش هذا، وكان ديك الاكسترا موتيفاسيون اوبفيسلي، زعما تكون اول واحد رابح ماجور وداكشي، كانت اكسترا موتيفيشن. اما مديكونيكتين في عالم اخر، مسوقينش مغربي امريكاني عادي، المهم تلعب مزيان. زعما لو فات كنغبريزونتي زعما المغرب ولا المينا، it's an honor for me, it's like زعما something to take pride. زعما لو فات كنسمع داكشي زعما it makes me feel good، زعما كنفرح ان ولاو زعما كيعطيو اهميه لهادشي، وزعما كيغماركيو هما اوبفيسلي هما كيديروا داكشي زعما ناريتيفز، وتما الجول ديالهم اما زعما يكونوا مور رايزين تالنت من ديك ريجن. مي اوبفيسلي زعما كتفرحني زعما the Moroccan IGL the Moroccan talent، سيرتو لو فات كنلعب سايفر زعما the Moroccan agent، زعما بحال عندي باف، سي سيغ كو صافي بليزير، زعما كتزاد داك النغزه، فهمتي، زعما زوينه. الدراري زعما السيبور وداك الشيء، زعما ميم مغاربه ولا لي بي اغاب وداك الشيء، زعما فيلز جود. زعما داك الشيء في لو مومون ما كنحسش به، سيرتو حيتاش اوبفيسلي انا لاعب مع اللاعب لو بلو مشهور في الايز من بروبلي توب 5 اللي هو تنز. دونك انا بالنسبه لي ديما كان زعما تنز كان زعما وانا عارف ضريب، فهمتي، شي تصويره هازينه شي حاجه زعما ايرلي، زعما الاكسبيريونس كنشوف زعما الفان بيز، وسيرتو كنا مشينا زعما كوريا في اوف سيزون، كنشوف زعما لي فان فريمون مير اند جريت 2 زور 3 زور حنا جالسين كنسينيو. حنا ديك الساعه كانوا لي ديبي ديالي يلاه كنبانو كتجيك غريبه، ولكن دغيا كتولف. سيرتو في زعما كوريا هما معتني بعاد في اي سبورتس، ولكن عندهم داك التعامل مع البرو بلايرز سبيشال، زعما كيمشي يتعلم جمله بالونجلي باش يجي يقولها لك، زعما تيقول لك جون كيتي اجي فيفورت، تيجي يعطيك تسيني. وسيرتو سكي دغوز زعما كان حدايا تنز، عرفتي كنسيني لهم كيجيو حدايا كيبداو يترعدوا حدايا، فريمون كيبدا يترعد. كانوا معايا اوكي، هذه انكدوت زوينه، يلا جبدوها لي ماني الدار. ديك المره كان عندنا تورنوا في ديال ريد بول في سيارو، وكانوا جاو عندي مالين الدار اول مره وديتهم تورنوا، حيت عمرهم ما حضروا شي تورنوا، زعما يشوفوا داك لامبيونس وداك الشيء. ومن سياتل كنا نرجعوا لإلي، وما رجع معايا في الفول، وحنا كنا غاديين زعما باش ندخلوا السيكوريتي، ويجي وقفني بوليسي يقول لي وقفني بوليسي المالي الدار يدخلوا، قال لي مالك حيت ما كيدويوش لونجلي. البوليسي قال لي ار يو جون كيتي، قلت له يا ام بيك فان، سلم عليا. قال لي صافي سير الله يعاون حيد هذه. هذه وقيله لي بروبلي لا بي غروس انيكدوت اللي طرات لي مع شي فان اثينك. سيرتو من جوني سانتينز كلشي كيدخل عندي ستريم تقول لي از ذيس تنز، ذيس از اولدر تنز، واحد تيقول لك از ذيس مكسيكان تنز. صراحه هي في الاول زعما ديك الترول كانت كتمرضني، سيرتو هو الستريم تم لاعب رانك تعرقان تضرب على الشاط كيقول لك برو از ذيس فاكين تنز فروم ويش السبان. مي ابخي سا زعما فهمتي خديت دوك الميمز خديتهم او ما فافور، زعما حتى انا رايديت الميمز تقول لهم حنا وي ار توينز، حنا خوت. كان واحد الميم واحد الكوبي باستا ديال كنا انا وياه غاديين في الباطو، انا طحت في الباطو هو مشى لكندا، انا مشيت جيت المغرب، ودابا جيت تلقيت ليه دابا باش نريتايريه زعما. زعما it was fun، زعما it's good to have these little things like this باش بحال قلتي تبيلد يور ايميج، فهمتي. كاينين بحال هاد الميمز والجوكس بحال هكا زعما ما خصكش تاخذهم نيجاتيفمون، سينو غير قتلو، خصك تاخذها بالضحك باش دوزها. حنا كنا زعما البدايه اللي في سي تي كانت في سي تي كيك اوف زعما نوك اوت تورنمنت، وكان غير 2 تيمز تيتكاليفيو الماسترز. it was a first experience، ما كانش عندي
like big expectations. It was to gain experience or maybe do something. We won kick off وخا بدينا خسرنا بريمير ماتش مي درنا الريمونتادا ربحنا كلشي من بعد وتكاليفينا لمدريد ديك الساعه واحد الفينين الهربه سيرتو داك زعما داك زعما حيت كان عندنا واحد 1 week before qualifying match كان عندنا بيست اوف 3 ضد انرجي وصافي غنتكاليفيا عرفتي ديك السيمانه كامله وعرفتي ديك الخلعه وديك الرعده ديال الاكسايتمنت زعما فريمون ما قديتش نصبر على داك النهار يجي. المهم لعبنا الماتش الحمد لله كلشي داز مزيان تكاليفينا وصافي زعما فور مي واز لايك انسين زعما اول زعما تورنو غنلعبو غنتكاليفيو وغنمشي لمدريد زعما سيرتو عتاني في رمضان كانت واحد لا سيتوياسيون سبيسيال كان رمضان كان جا غيبدا مع التورنو داك التورنو كامل داز لايك بحال هكا شي فيري تيل لحد الان مازال ما كنفهم شنو وقع فريمون شي حوايج طراو في داك التورنو زعما الهربه شحال من حوايج زعما went wrong وشحال من حوايج زعما went right مي زعما we just like big thing here we showed up for the games انا جات واحد الاكسبيريونس ربعنا سيرتو كانت اكبر ارين لعبت فيها كان شي 15000 سبيكتاتور وكنا لعبنا في الاوروب وكنا اوتوماتيكمون لعبنا ضد فرقه ديال اسبانيا اللي هي تيم هيرتكس ومن بعد لعبنا ضد كارمين كور بروبلي اكبر اورغ وقيله في فرنسا في الاوروب سي سور وصافي انا ديك الساعه زعما كنت صراحه I didn't expect this for myself ولكن كنت لاعب زعما فريمون زعما سون ستريس سون اكسبكتيشنز زعما فور مي واز لايك اول ماسترز ديالي اول ميجر زعما I'm just gonna take experience زعما I'm just gonna enjoy it وصافي بقينا غاديين بحال هكا كنربحوا حتى واحد شويه وصلنا للفينال وصافي هي الفينال هي نهار الفينال ديما كتكون سبيسيال حيت نهار الفينال كتكون عندك واحد سكيدجول سبيشال زعما كتجي بكري حيت كدير ريهرسل ديال كيفاش تهز لاكوب وتيوريوك زعما خاصك تدخل هنا عندك العافيه راه غتحرقك ديما في التورنو كدير ريهرسل اللي ربحتوا خاصكم تجيو من هنا باش تسلموا على ليكيب ومن بعد غتمشاو في هذا الكولوار باش تهزوا لاكوب وهي زعما هادشي كيكون 3 السوايع قبل ما يبدا الماتش زعما بيريود امبورطون زعما ديال كتفيزواليزي زعما داك لو مومون فهمتي كتدخل داك المايند سيت ديال ندخل خصني نسلخهم باش نزيد لاكوب هذه فهمتي سيرتو حيت انت كتكون ليكيب ديالك وزعما كنا حنا سانتينوز وجينجي او ميم طون كان وير جوين ثرو ذا ريهرسل وواحد اللقطه اللي كانت نيت بانت في الفلوق ديال سانتينوز هي فين ريحنا في الستاندز وراونا لايك زعما ديك لا سيريموني ديال لاكوب صافي كتشوف ديك لا سيريموني كتقول ما يمكنش نخسر اليوم امبوسيبل ما يمكنش زعما سيرتو داك الوقت كانت جاتني انتوكسيكاسيون سنصوم وكنقطع الصيام وسط الماتش كنديروا معايا واحد القضيه سبيسيال حيت نورمالمون يور نوت الاود تو هاف لايك فود في هذا دونك كان عندي درينك ديالي فيه الماء وداك الفود دير داك الكوب ديال الدرينك حاط فيه واحد لابار بروتين بار حاط فيه التمر صافي الكوتش كيكولي تايم اوت باش يكولي ستار انا خدام كان اولطابي كيبان لي الوقت صافي المغرب اذن اولطاب باك كنضرب التمره والبروبليم سي كو ما كتسالي الماتش عندك واحد ساعتين ديال الانترفيوز هذا هو المشكل زعما ما صعيب تصافوري داك لو مومون كتسالي الماتش كتاخذ تصويره زعما كتسلم على الفانس كيقول لك اجي عندك انترفيو مع في سي تي تايلاند عندك في سي تي جابان في سي تي فرانس عندك لو ماتش غد لي عندك 2 hours 3 hours ديال الانترفيوز حيت خاصك توجد لايك تيزرز ديال الماتش فين جات ديك القضيه ديال جينجي فين قالوا لك زعما شي حاجه بغيتي تقول جينجي غد لي هي فين ديك اللعبه قلت لهم زعما كيوقفوا بزاف غدا غيجلسوا هي فين كانت ديك الساعه لاصواغي ديال التورنو فريمون تعذبت النيفو ماكله حيت كنت نقطع الصيام شي 3 السوايع من بعد الاذان وماكله الاوتيل وطرات لي انتوكسيكاسيون وشي لي دو ديرنيير جورني كنت صبحت مريض وكنت نتقيا وداك الشيء جيتي اوبليجي في لا فينال ما نصومش ما قدرتش ناكل كنت ندغا مسكه المهم هادشي علاش نقول لك زعما كاع داك الران ديال مدريد كان زعما لايك فيري سبيشال زعما ان طونك ريتوال زعما دو ماتش كاينين ما صراحه كاينينش ماشي انا ستريكت بزاف لي ريتوال حيت ما كيعجبنيش تكون عندي الروتين عامه كتكون زعما نورمالمون كنبغي نفيق 6 افون ماتش زعما مثلا كنكون بلاني لايك ماتش مع 17 دونك كنبلاني الويك ديالي على داك الوقت باش نكون زعما بيك بيرفورمانس دونك 6 قبل الماتش كنفيق كنضرب شي حاجه فيت فيك كنمشي زعما جيم جست اكتيفيشن اكسرسايزز شي like 10 minute cardio 2-3 exercises صافي كنرجع كندوش عندي واحد زعما بلاي ليست سبيسيفيك كنطلقها باش ندخل زعما في المود شويه وصافي افون الماتش زعما كندير الوارم اب ديالي و لايك كتدخل في داك المايند سيت وانا جينيرال زعما لايك ماشي داك النوع اللي كيتهايبا بدا ينوض يغوت وهذه كاين واحد كيدير داكشي في ليكيب كنخدمته مي زعما انا كنحاول زعما فريمون نبقى كالم وسيرتو حيت ان طونك كابيتان زعما ايجيل مزيان زعما توري زعما الايموشنز في الفويس ديالك كتقولي خاصك تبقى كونسيستنت في الكول مثلا حيت اللي كانت زعما لايك 11 12 12
راوند امبورطون ما خاصكش تبين ايموشنز في لافوا ديالك، ديما زعما نفس الصوت زعما كيف ما كتكولي في البراكتيس كيف ما كتكولي في الماتشز، سي امبورطون باش زعما التيميز ديالك حتى هما ما يحسوش بداك ستريس ولونكزيتي. انا راه فيلي فهمتي في داك الداخل داك الشيء داك الدوبامين وداك الادرينالين سيرتو مع كلوتش داك الشيء راه كتبدا ترعد بالادرينالين والدوبامين، كتحاول زعما سيرتو داك الفري تايم زعما تكولمي راسك شويه ديال البريدين اكسرسايزز و سيرتو اون طونك ايجار عاوتاني ما عندكش الوقت فين ترتاح لايك ديما يو غاتا ثينك لايك بروبلم سولفين، شنو الكول اللي ندير اللي قد امباكتي الراوند، شنو داروا ما قبل، ديما زعما دماغ غادي 200 في الساعه شاش نورمالمون زعما ابري الماتش انا مقتول ما دويش معاه كندير لي زانترفيو مورا الماتش كنتعدى عليهم حتى مفيلين ويصاوب كاع الانرجي خليتها في الستيج. هادشي عامه علاش كنبان بحال هكا صراحه زعما صعيب نعطي زعما الانسر لهذا السؤال زعما نقدر ندوي عليه لايك فور 10 hours حيت كاين بزاف د الحوايج اللي في المجتمع المغربي كيأثر عليك، قرايه في المغرب شحال من حوايج، ولكن لايك بالنسبه لي زعما اللي فريمون بغيتي زعما يور ديتيرميند زعما غتوصل بروجي غدير ما قديتش حيت لايك ليرلي زعما I feel like انا درت الاخر زعما اللي قاد عليه درته سيرتو كنت انا في كلاس بريبا زعما شي حاجه قرايه فريمون صعيبه بزاف و لكن عقل انا كنت في كلاس بريبا وكان عندي لان وفهمتي جاي اللان الكاره ديالي ما حطش فيها السوري حط فيها كتوبه كنمشي اللان كنقصر الماتش ديالي كيسالي كنمشي نراجع عندي امتحان ما بين لي ماب عاوتاني كنمشي نقصر لايك ديما زعما درت الماكسيموم باش نوصل واي فيل لايك بزاف الناس زعما ما كيحاولوش يديروا اللي عليهم وكيتشكاو وكيتسناو الناس اخرين يديروا ليهم هذا التريك هو صراحه زعما اللي كنصح شي واحد زعما خصك نيد تو لايك مثلا اللي كنصح شي واحد فالورانت اتس كاين ماشي ايزي ولكن اتس اتينبل زعما اتس لايك ا ريتشابل جول هي انك غادي تجرايندي الرانك يو نيد تو ريتش لايك توب 10 في راديانت هذه باش زوينه زعما شي حاجه تقد تقيسها لايك يو كان سي كتشوف البروغريس ديالك شي حاجه حنا شحال هذه في 1.6 و سيس جو ما كانش عندنا القضيه ديال الماتش ميكين ولا السيستم مازال هنا سيرتو كبنادم كيستريمي كاينه اكسبوجر طالعه بزاف يو كان بوت يور نيم اوت ذير اون جو باش نخلصها زعما يو نيد تو بوت يور نيم اوت ذير زعما وما خاصكش تحاول توصل في المغرب ولا في المينا خاصك فريمون زعما الجول ديالك هي توصل في اوروب ولا توصل في امريكان في ان اي حيتاش هذاك هو الجول ديالنا ما حاولش نكون بيست موركان بلاير بيست لايك نورث افريكان بلاير بيست مينا بلاير اي جاست وانت لايك انا كنت نقارن راسي مع يوروبيانز مع امريكانز مع برازيليانز و ميم طون راه رياض زعما راه دايره لايك تو بي اونست زعما كاينه لا ليغ زعما الميدل ايست زعما اتس ا جود ستيب و باغ اكزومبل راه كاين لعاب كان كيلعب في زعما في تشالنجرز في المينا اللي هو افيز مصري وكيلعب مع كارمين كوخ زعما كنعقل عليه من ديما هو كان كيغرايندي في الفي سي ال ومصري وكنعرفو وزعما هي سبيند لايك 4 years غرايندين في ديك لا ليغ ودابا وصل كارمين كوخ زعما لايك اللي بغيتي غتلقى حل اي حل واشي في اي دومين الصراحه زعما مالغري سي سور كان المغرب زعما لايك يو هاف ليس تشانسز زعما انك في فرنسا ولا في كندا ولا في مكان هذه واقع ولكن يو شودنت لايك يوز ذات as an excuse in my opinion ما نسيتش زعما لي سورس ديالي لايك نبقى ديما مغربي وزعما مالوغوزمون ما قديتش نجي كنت بغيت نجي المهم عشيري باسي امبراطور ولي مشى جاب خد التروفي زعما فريمون صافي بليزير زعما ماشي زعما صراحه زعما obviously زعما I have other achievements وربحت مي زعما it holds a special place for me to be honest صراحه really زعما it pushes me to do more المغاربه ان شاء الله والريجن